ما ممكن من قبيلك انا خاتي التليفون ده ما في زول شغال به. يا زول ما شاء الله، الف مبروك والله. والله يبارك فيك. مبروك. لقيتوا كم؟ والله ب 8 مليون. زول يا والله اخي ما شاء الله. اسمعني هنا، 8 مليون شنو يا اخي؟ والله ده كتير ومعاي مليونين. يا زول ما شاء الله. مليونين انت شنو؟ ما لقاي يا اخي، ما شاء انت ما الله. غشوك، انت قاعد شنو؟ والله غشوك، ما شفت. والله ما شاء الله. كده اسمعني بالمناسبة دي، أها. انا داير اشتري عربية والله. يا زول عربية عدل. لكن كانت لي عربية داير اشتريها بالتقسيط. السلام عليكم. عليكم كيف الحال يا اخي؟ والله. الله يديك العافية. الله يخليك. معلش ما قصدي اصلا، لكن ما سمعت مشكلة، في العربات. تفضل. سامع بيقول عربات وما عربات. والله عايز دي أشتري شغلتنا عربية. والله، دي شغلتنا. شغلتكم كيف يعني؟ تفضل امسك الكرت ده، شفته؟ احنا عندنا اكبر شركة هنا في البلد. والله ما شاء الله. اي عربية عايزه باي مواصفات، خليجية، يابانية، اوروبية، اي حاجة حقتنا والله ما شاء الله، لكن انا اهم حاجة عندي دائرة بالتقسيط. دائرة بالتقسيط. حقنا التقسيط، التقسيط ده حقنا نحن. كويس؟ انا باخذ معاك ميعاد الليلة، تجينا بالليل شوف العربات بنفسك. والله ان شاء الله يا ظريف؟ رب. انا بتصل عليك إن شاء الله. وان شاء الله نتقابل الليل. لا لا ظريف. عديلة يا man. الله يديك العافية. الله يخليك. الله يسلمك، الله يبارك فيك، الله يخليك. يلا، الله يخليك. طيب يا حبوب ندرك بالعربية دي، العربية دي اول حاجة لاحظ الصدام حقها مسمينه صدام الدروشاب، عرفتها؟ دروشاب عدل؟ ما كان سايق صدام الدروشاب بتاع الهلال. يا اخي العربية دي ما شغالة، انا سقتها قبل كده. سقتها قبل والله كده. اقول لك حاجة، عجلتي اخر منها. سيبك منها، سيبك منها. شوف دي احنا مسمينها سمية الخشاب. سمية عيونه الخشاب مكحله، عيونه مكحله. دي عيون محروقة يا زلمة. يا الله. يا وعلى زلمة الطلاق انت مكحله. ليه حاجة مضروبة ولا شنو يا man؟ سيبك منها. شوف دي على الطلاق دي فيها ريمز، دي فيها جنوط اوروبية، دي كان سايقه جيمس بوند. طيب دي فريقه جيمس من بوند. ديك شنو؟ انت ما عايز دي. دي فريقه من طبعا ديك عندي شنو؟ لك، انا عندي لك قنبلة الموسم. عربية شكب زورات 1000، اللمبات خرافية، كانت بتطير قبل كده، عرفتها؟ بتطير. بتطير وبتطبح. بتطبح؟ انت مش معيد؟ معيد. ها؟ اركب طوالي. يا زول اسمعني، انا توكل. كده مبدئيا توكل. انا حتوكل على دي ان شاء الله. جميل. انا حختار جميل. دي يا زول. جميل. لكن ان شاء الله بس الاسعار ما تضربني لا، لا، فيها لا، يا أخي. يلا يلا الفارة ده جا، بكلمك بعدين. تمام؟ تفضل. 100 100 ان شاء الله كله تمام. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ان شاء الله بخير كده. الله يخليك. ان شاء الله بخير كده. الله يخليك. يلا يا استاذ، دي ان شاء الله الخطاب بتاع ستيفن هارد. okay. وكيل مرسيدس، 7 عربات مرسيدس يوم الخميس، 6 مليار ان شاء الله. نفس هذا 6 مليار ما زاد. يديك العافية. خلاص تسلم. الله يخليك. تشرب شنو؟ لا كده. عبد الله، شاي ساده بالله. أما بالنسبة للعربية اللي أنت اخترتها، انا اخترت العربية السدود اللي اشتريها. 15000. حبيبي يا مرحبا. يا اخي الزول ده شكله زول اصلي، ما تقصر معه. لا، زودنا زودنا. فاتت لفه. المهم يا اخي انت ده تقصني بالعربات ولا شنو؟ انا عندي لك 15000 10000. كويسة. معلش. جاهز أنت يعني؟ جاهز. شنو؟ أنت بس شنو؟ ده المفتاح. وقع لنا على العرض ده. العربية حقتك. جدا. تفضل. تسلم. ألف مبروك. الله يبارك فيك. الله يخليك. الله يسلمك. الله يسلمك. الله يتفضل. يا حبيبنا كابتن، ايه يا ولدنا، خير ان شاء الله. في شنو؟ في شنو؟ وين جاي؟ ده عربي بتاعنا ده. كيف عربيتك يا اخي؟ انا عربيتي اشتريتها هسه من وكالة حسب كده. ما في حاجة حسب انت عربي بتاعي من كده. ايش هذا؟ هذا عيب. يا man كيف هذا؟ السلام عليكم. وده شنو؟ تعال تعال يا حبيبنا، حبيبنا دي والله وكالة حسبه، هذه وكالة حسبه. ده العقد حقي انا، ده توقيع منه، ده توقيع منه. يا حبيبنا، نازل غشوني ولا شنو يا وي؟ نازل غشوني؟ الفيني بيكفيني الحظ معاي ما بلي، الفيني بيكفيني والحظ معاي ما بلي، وانا اصلي ما ناقص الهم يكون همي.